يا صاحبي والضيق يمره مسلم، لو فاح خل في وسط صدري يفوح. لا تنشد اللي ما شكاك وتظلم، من لا شكالك لا تحده على البوح. بعض الألم يفرض عليك التكلم، وبعض الألم بوحه مثل طلعة الروح. وبعض القلوب من الجروح تتعلم، وبعض القلوب تقضي العمر بجروح. بعض الجروح. لا ليش ما غيرت طيب؟ والله استمرت على 2001. لا بالعكس لازم التغيير، لان هذا مو